السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعين ومتابعات قناة وكيدو تشانيل. اذا في هذا الفيديو هذا غادي نحاول انني غادي نهضر بشويه. لحقت هذه 4 الصباح ضرباتني الفيقه وقلت ما كاين ما يدير، اللهم نلوح شي دروس نقص عليا. داكوغ، اذا غادي نحاول نهضر بشويه وفي نفس الوقت غادي يكون الشرح مفهوم واضح ومبسط بالنسبه للناس اللي هو الباركور فرونسي. كنا وصلنا اخر مره في الباركور فرونسي. واحد الملاحظه بالنسبه للدروس، ما بقيتش كنلحهم بزاف، خاصه صحاب لور دو فرونسي. اللي بغى شي حاجه في لور دو فرونسي يدوز عندي الانستا، راه ديما كنخليكم عافاك وسير هذيك الصفحه داك التمرين اللي انا مخرجو غادي نصورو ونصيفطو لك. داكوغ، اذا ندوزو على بركه الله. كنا وصلنا للصفحه 139. هنا 139 قال لكم oral يعني شفويا décrire oralement son lieu préféré، يعني نوصف شفويا المكان المفضل. j'observe جو comprends، ألاحظ وأفهم. هنا عطينا بزاف ديال الصور. كاينه لا موسكي القرويين، مسجد القرويين بفاس، جبل بويبلان جبل بوبلان، بلاج الحسيمة شاطئ الحسيمة، اوازيس ماروكان، ان فيلاج انسيترال ماروكان، فوري دو سيدر غابة السيدر، لو سونتر فيل دو رابا المركز او المدينة، مركز المدينة ديال الرباط. دونك انا غادي نهضروا لهم شفويا. هادو بحال هاد المواضيع تقدروا تجبدوا من جوجل. مثلا دير بلاج الحسيمة وراه عطا الله وتكتب شي حاجة. انا اختاريت جوج، اختاريت لا بلاج الحسيمة واختاريت لا موسكي القرويين. هما اللي غادي نهضر اليوم، ما غادي نوصفهم ان شاء الله، والاخرى راه سالين فيهم شي حاجه صعيبه. اذا نبداو على بركه الله. Mosquée al-Qarawiyyin est l'une des plus importantes mosquées situées au Maghreb, plus précisément dans la ville de Fès. Elle se distingue par la présence d'un silo de forme carrée et large qui est toujours présente et debout pour séjour. Élu des extensions réalisées par les Zinat qui suivent Abd al-Rahman al-Nasir. Et c'est l'un des phares le plus ancien et le plus beau du Maghreb dans son ensemble. Et la mosquée contient plusieurs portes. Il y a environ 17 portes au nombre, en plus de deux ailes qui se rencontrent sur les bords de la cour au milieu de la mosquée. Et chacune de ces ailes a un lieu dédié aux ablutions en albâtre, car elle a été conçue d'une manière similaire à la conception trouvée dans la cour noire du palais de الحمراء en Andalousie. هاد النص هذا جبتو من جوجل، درت مسجد القرويين وجبتو وترجمتو وخديت. هو راه باقي طويل، انا خديت لكم بعض الاجزاء. اللي بغا يكتب هادشي كله يكتبوا، اللي بغا يكتب الفقره الاولى هادشي كله كيوصف مسجد القرويين اللي عطاكم السؤال. انا قريت لكم فرونسي، غادي نعاود اللي بغا ينقلو. نحاول ندوز شويه بشويه. او اللي ما بانش ليه ولا ما عندوش امكانيه يتفرج يوتيوب يقدر يدوز عند الانستا ويقول لي سير عفاك هذيك الصفحه راه لحتيها في باكو فرونس ما بانش ليا ولا ما وضحاش، واش ممكن تعاود تصورها ليا؟ اكيد ما عنديش مشكل، كنقرا الانستا كنجاوب اي واحد. وكاين دابا دراري بنات اللي داخل عند الانستا وكيطلبوني شي تمرين ولا كنخدم معاهم شي حاجه ولا كنراجع معاهم، تكون شي حاجه ما فاهميناش وكنراجع معاهم. داكوغ. بالنسبه للنمره ديال الواتساب راه اللي قلت لكم شحال هادي راه حيدتها ومبقيتش غادي نعاود نرجعها تفاديا لبعض المشاكل والصداع الى اخره. دونك غادي نشرح لكم شنو قلت لكم انا في هذه الفقره. جامع القرويين من اهم الجوامع التي تقع في المغرب. مميزات جامع القرويين: يتميز جامع القرويين بوجود صومعة ذات شكل مربع وواسعة، وهي لا تزال موجودة وقائمة لهذه الأيام، وتعد من التوسعات التي قام بها الزناتيين الذين يتبعون لعبد الرحمن الناصر، وهي من أقدم وأجمل المنارات الموجودة في المغرب العربي ككل. ويحتوي المسجد على عدة أبواب بلغ عددها حوالي 17 بابا، بالإضافة إلى جناحين يتم التقاؤهما في أطراف. دونك هادشي كنشرح لكم النص في أطراف الصحن الموجود في وسط الجامع. وكل جناح من هذه الأجنحة يوجد فيه مكان مخصص للوضوء من المرمار
حيث صمم بطريقة مشابهة للتصميم الموجود في الصين الأسود في قصر الحمر بالأندلس. اللي ما فهمش مزيان راه هاد المعلومات نقول كتدخل جوجل ولا كتدخل يوتيوب، جميع القراوين يمتى تبنى وكيفاش داير وكيفاش بناوه واش من عام الى اخره، شكون الناس اللي بناو ولا اسسوا داك الجامع. هادو معلومات ثقافيه كتجبدهم من جوجل، ما حتى حاجه ما كاينه صعيبه. داكوغ. هنا لا بلاج الحسيمة، اختارت بحر الحسيمة أو شاطئ الحسيمة. est l'une des plus belles plages marocaines. La plage de Matadero, située à l'est du parc national d'El Hoceima. La plage de Matadero est une plage typiquement méditerranéenne. Bordée par la roche claire, cette petite plage de sable blanc fait face à une eau azur. شاطئ الحسيمة اللي كيتعتبر من أحسن الشواطئ في المغرب. هاد شاطئ الحسيمة مسمى ولا ماتاديرو، اللي كيتواجد أو كيتموقع في الشرق ديال واحد الجردة وطنية ديال الحسيمة ولا البارك ناسيونال. هاد الشاطئ ديال ماتاديرو اللي هو شاطئ الحسيمة كيتسمى من شاطئ أو كيتعتبر من شاطئ البحر الأبيض المتوسط، ودايرين به واحد الصخرات بجنبو. هو شاطئ من يعني فيه الرمله كتكون مخطيه على واحد المساحه. داكوغ. هادشي اللي كاين هنا ها هو. دابا غادي ندوزو الصفحه 140. السؤال الاول تيقول Je choisis un lieu qui me plaît ou qui me tient à cœur à partir des images ci-dessous. اختاروا مكان اختاروا واحد المكان اللي يعجبني من هاد الصور هذا. هنا جو شوازي ليو ماشي توصفه، كتختار فقط مكان. شوازي هي اختار، كتختار فقط المكان. انا بزاف ديال الاماكن اللي يعجبوني الصراحه، ولكن انا نقدر نقول لكم بلاج الحسيمه، نقدر نقول لكم مثلا فوغي دو سيل واخا ما هضرش عليها، السونتر في، هادو كاملين، والجبل. فهمتوني؟ هادو كامل تما كتختار واحد المكان، تما كتوصفش عليه. انا قال لك غير اختاروا، يقدر الانسان يقول لك وصف عليه، كل واحد والسير كيفاش داير في طبعه. ثانيا je justifie oralement mon choix en utilisant يعني نعلل الجواب ديالي شفويا en utilisant les expressions suivantes باستعمال هاد التعابير التالية car و parce que قريناهم في واحد الدرس ديال la proposition et la suggestion، درس ديال الاقتراح. يعني كتعجبني هاد الحاجة لحقاش هاد car و parce que هي الجواب يعجبني هذا الشيء لان تعجبني هذه يعني هذه الحاجه لانها الى اخره. داكوغ. هنا ثانيا هنا في اول درت ليو جبل بويبلان، يعني درت من بين المناطق يعجبوني تماك هو جبل بويبلان. الجواب ديال السؤال الثاني باسكو جيم لي ليو تري ولا ختاش كيعجبوني الاماكن الاكثر ارتفاعا. باسكو كل واحد عندنا هادو كيتسمى أجوبة متعددة الاختيارات، كل واحد يجاوب باش ما بغاو الأجوبة كاملين صحاح. مثلا قالك شي واحد علاش كتبغي الغابة، كان يقولك الغابة فيها الكالم، كاين فيها الهدوء، كاين فيها الاكسجين، كاين فيها الطبيعة، كاين باش نجري باش ندير سبور. داكوغ. باسكو جيم لي ليو تري زو لحقيتاش تري هو لحقاش انا عادة هي الاماكن تكونوا اكثر عاليين بزاف. اي جيم ديكوفري لو مونطاين، واللي هي نكتشف الجبال. هذا الجواب ديالي، يعني اللي بغا ينقلوا اللي بغا يبدلوا انت حر. ثالثا je rappelle les trois plans d'une image. je rappelle فقط تذكير او اذكر ثلاثه لي بلان، ثلاثه ديال لي بلان ديال الصوره. ديجا قرينا الصوره وقرينا فيها ثلاثه ديال لي بلان، ثلاثه تخطيطات، ثلاثه الانواع. لي trois plans d'une image sont ثلاثه البلان ديال ليماج sont هما كاين لو بروميير بلان، لو دوزيام بلان اي l'arrière بلان. لو بروميير بلان، دوزيام بلان اي l'arrière بلان. بحال مثلا الا جينا مثلا هاد الصوره هادي، هاد جبل بويبلان مثلا، فين بروميير بلان. بروميير بلان كيف قلت لكم دوك راه كتخرج وكتشوف قدامك واحد الجبل، كتشوف لتحت وكتشوف الوسط وكتشوف ما وراء الجبال. داكوغ. بحال انا هذا بروميير بلان كنشوفوا لتحت، كاين الارض، كاين الغابات الى اخره، الاشجار. انا دوزيام بلان كنشوفوا بحال شي ديور هنا شويه ديال الثلج. ولاغيير بلان يعني التخطيط الاخير كنشوفوا الجبال، كنشوفوا السماء الى اخره. يعني كل صوره عندها 3 ديال لي بلان. هذا عاوتاني بروميير دوزيام تروازيام، بروميير دوزيام تروازيام، بروميير دوزيام تروازيام. داكوغ. يعني الصوره كتشوفها انت بحال بثلاثه العين، عندك واحد العين كتشوف لتحت،
والعين الثانيه كتشوف الوسط، والعين الثالثه كتشوف الفوق فما فوق. هادشي باغي يقصدهم. داكوغ، انا عطيتكم مثال. رابعا لي كومبوزون دو سو ليو سون، مكونات ديال هاد المكان. كاين لي كولور، بيرسوناج الى اخره. مكونات ديال الصوره، يعني مثلا فاش يعطيك هاد الصوره هادي ويقول لك قول لي لي كومبوزون، انت كديرهم من عندك. مكونات كيكونوا الشخصيات، تيكون الديكور، الزواق واللوان، تيكون بزاف ديال الحوايج. اللون مثلا هنا كيفاش داير، كاين الابيض كاين الفيغ. البيرسون نقدر نقول مثلا الفقيه ولي جون اشخاص. بالنسبه مثلا شنو عاوتاني بزاف، كتشد الصوره كدير واحد المكونات ديالها. مثلا انا هاد الصوره هادي كاين فيها انا وصاحبي، ولا انا والاصدقاء ديالي، ولا البيرسوناج. فهمتوني؟ يعني هادشي ساهل، ماشي حاجه صعيبه. هنا خامسا، شوف واش كيهضر خامسا، يمكن مدرتوش. j'associe à chaque composant des caractéristiques adéquates. هذا مدرتوش. سادسا je rappelle les localisateurs qui organisent la description. كاين شي وحدين تيقولوا لك استاذ كبدا تنقز لينا التمارين. كاين شي تمارين اللي خصني نقزهم حيت ما غادي ينفعوك في والو، وكاين شي تمارين اللي انا كنلقى فيهم مثلا واحد السؤال في شكل ولا ما فهمتوش ولا ما عرفتش اصلا اش كيهضر. ما يمكنش نعطيك شي حاجه خطا، فهمتيني؟ دونك كاين شي حاجه كنقصها، لا نقص سؤال ولا جوج، راه ماشي علامه الساعه، راه ما عرفتش كيبدا بنادم يحل فمو تما صافي. يعني انا تنقرا، يعني ما تابعش انا شي مدرسه ولا شي مؤسسه ولا شي حاجه. دونك انا ديال راسي عجبني السؤال نخدمو، ما عجبنيش انت بغيتي تبحث عليه بحث عليه، ما بغيتيش بلا ما تبدا حل ليا فمك تما. كاين شي واحد كيبدا يضرب بلا فايده. جو رابيل لي لوكاليزا، بحال هذا اهم من هذا. نفضل انك تخدم هذا وما تخدمش هذا ماشي مشكل. ما هذا من يقول لك الاستاذ عطيني لي لوكاليزاتور، التموقع ديال هاد المنطقه هادي فين كاينه، ما تقول لي لا راه خصني ندير هذا لا علاقه له. لي كومبوز مكون ديال الصوره ماشي شي حاجه ضروري. ما لي لوكاليزاتور مثلا فاش نقول لك انا قدام هاد المدرسه، اش هما لي لوكاليزاتور؟ على اليمين كاين واحد البقال، وعلى اليسار كاينه صيدليه، وقدامي كاين واحد الشخص، ومورايا كاين شي واحد، وعلى الجانب كاين واحد المدرسه. داكوغ، هادو هما لي لوكاليزاتور. لي لوكاليزاتور مهمين وقيناهم بزاف، وهادوك راه ساهلين كيتفهموهم. ما هادو اغوش على اليسار، دوفون امام، ديغيير ورا، بخي اكوتي من الجانب، سيغ دوسو. هادو كيتفهمو من هاد الصورات. كتشوف هاد الشخص فين كاين، يعني مثلا ادغوات هذا كاين في الادغوات في اليمين ديال هاد العلبه هادي. داكوغ، هادو كيتفهمو لان ديما غادي تقرا لي لوكاليزاتور. ولي لوكاليزاتور هما هادوك اللي قلنا. انا جو رابيني اذكر فقط لي لوكاليزاتور اللي بغينا نوصفو شي صوره، كنقدروا نقولوا ادغوات، à gauche, en face de, sous, dessous, dedans, à côté الى اخره. كاع داكشي اللي قرينا تما كديروهم. يعني هنا ساليت الفيديو، حتى القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.